انا كنت زي اي راجل غلبان يعني بينزل يبقى فرحان وشقيان طول عمره وعايز يجيب لبس وهدمتين يلبسهم وهو نازل، وقلت اقنع جانا وادخلها. واول لما دخلنا واقنعتها وفتحت الباب من هنا اتصدمت. هيقفلوا ونجيب الحاجه وبعد كده بس نلفلف كده ونشوف. هيقفلوا ايه يا ابني؟ هيقفلوا ايه؟ جيجي بص الحلويات. حلويات ماشي، هو رجالي. طب انت جايبني في مكان رجالي ليه؟ عشان مش ماشي. بقول لك انا اللي عايز اجيب لبس، انت فاهم الموضوع غلط ولا؟ ماشي يلا. هنطلع فوق بقى وننزل بتاعها. يلا. بس احنا نتفرج هنا الاول. لا فوق احلى. انا مش عارف انت مش مبسوطه ليه يا حبيبي؟ انا اللي هجيب لبس. بص مكان رجالي مش بص حاجه الشميز حريمي ده خالص. حلو الشميز ده صح؟ هو انت عايزه حريمي ليه؟ انا بقول لك انا اللي هلبس. انت بتلبس مقلم؟ بتلبس مقلم. بص حلو التيشيرت ده. لا حلو ده حلو لمين ده؟ ليه؟ ليك. ماما حلو اللون. انا ما بحبش اللون ده. انا بحبه. طب وانا مالي؟ وانا داخل محل لبس ولادي وانا في ايه؟ مش على لسه فكرة عامل لك شوبنج من كام يوم؟ مالكيش دعوه بقى. انا وانت واحد ونلبسهم مع بعض عادي. يلا. تعالى. ده انا مش هنبداها كده. بص اللون ده جامد. ما بحبهوش. لا غير انت بقى. عماله تنقي. اهو ميديم. انا وانت. ده برضه ليا ولا ليكي؟ لينا احنا الاثنين. يا بنتي انا ما بلبسهوش. بص الابيض ده فيه كبات هو وحاجات وحركات. هو انت ليه خفيتي كل الحاجات اللي عجباني وعماله تدخلي على حياه بص مختلفه؟ طقم اهو، انت البنطلون وانا التيشيرت. مش وقت خوه خالص دلوقتي. انت مراتي في البيت مش مراتي في محل اللبس. بصي ده. لا مش حلو مش حلو. بص ده جامد يمشي ولادي وبناتي اهو. بصوا على نفس المقاس حلو. هو انت ليه بتجيبي الحاجه ليه؟ يعني ايه يمشي ولادي وبناتي؟ هنلبسهم مع بعض. يا ماما انا جايب لوحدي، انا مش عايزك تلبسي يا بنتي انت مكتوب على بطاقتي. انا مش عايزك تلبسي معايا حاجه. انا ده مش عاجبني، شيليه بقى. انا عاجبني، انا هلبسه انا. وبعد كده انت هترجع تلبسه مني. حتى الوانات مفرقعه بقى جديده، هبص حاجات جديده. ايه رايك في ده؟ اهو. لا مش حلو. التاني اللي انا اخترته احلى. صدق بقى اللي كان فيه كاب اخضر. يا ماما انا ما تخلينيش بقى خبطك بالشماعه، انا مش ايه رايك هلبسه. في ده؟ ده البسه فين ده بقى؟ ده بص اهو، بص ده على ده هيبقى جامد عالمي. تلبسه مع البحر. ايه رايك؟ جامد. ماشي هاخد ده بس. الاثنين. انا هلبس القميص بعد كده وانت الشورت بقى عادي. مش احنا مش داخلين جمعيه. انا مش عارف ليه انت ليه رامي على جمعيه في اللبس. انت عايز تيشيرت ابيض صح؟ ما هو انا قلت لك اخد ده، بتقولي لي مش حلو. لا التاني اللي انا اخترته هناك ده احلى. الموف؟ طب ده موف، انا بقول لك انا ابيض. خدنا الموف خدناه. لا في واحد على ابيض عليه فكرة انت كده. خدتي نص المحل وانا ماليش حاجه في دول. اجيب لك شورت؟ انا مش عارف يا ماما، هو انت في شورت. ليه واخده دور امي؟ انت مالك؟ انا حبيبي ما احنا في الاخر سيبيني بنلبس انا مع بعض. اختار. لا ليه نلبس مع بعض؟ ليه ما تجيبي انت اللبس اللي انت عايزاه وانا اللبس اللي انا عايزه؟ طب ايه رايك في ده؟ حلو ده. ناخده؟ انا هاخده. هات لي مقاسي بقى. خلاص هاته كبير على مقاسك وكده انا هضيقه. مش واخده يا جنى، مش هلبس بنطلونات. ايه اللي هاته على مقاسك وانا ضيقه؟ بس تاخد حاجه ابيض؟ مش عايزه. انا الاقي اكتر حاجه انت ما بتحبهاش. طب حاجه بينك، ناخد حاجه بينك. حلو ده. حلو الموفي ده، وريني كده. قمر والله. هناخد ده. انا ما ردتش على فكره، خدي بس تعالي، انا ما ردتش. هاخد لك البنطلون. انهي بنطلون كان عاجبك بس عشان تنزل هو من انت على ازاي وداني؟ بتجيبي لبس المدرسه؟ هتنزل من على وداني امتى؟ انهي بنطلون كان عاجبك؟ هاته يلا. خد لك بتاع اخضر، تلبس اخضر. انت بتحب الحاجات الارمي صح؟ انا ما بحبش حاجه، بعد اذنك بقى ما تختارليش، ممكن ده تسيبيني هيمشي أنا؟ مع الشورت الارمي اللي احنا كنا مختارينه. والقميص اللي احنا خدناه مش هيمشي معاه؟ زي حصل فراق ما بينهم. الاثنين هيمشوا عادي. خلاص يا عبد الله، بص علشان ارضيك هناخد لك الطقم اللي كان عاجبك. يلا. مش عايز. طب تدخل تقيس ولا ناخده كده؟ انا بحب. وريني. ايه الالعاب الاطفال دي؟ لا ده انا تيشيرت ببقى عايز أطفال انا خالص. بلعب على التيشيرت. يا ابني انا بقعد خد تعالى. كتير زهقان. خد تعالى. خد تعالى، انا قلت لا. على فكره انا ما اخترتش اي حاجه انا مش بحبها. هعرف البسه ده. لا في ماوس وفي حاجات. هو انت ليه في معتبره؟ ماريو لا هو انت ليه وبتاع. معتبره نفسك راجل؟ على فكره ده محل ولاد. هو انت ايه كل حاجه مش عارفه؟ ايه ده؟ حلو ماشي خلاص هاخده عشان ما ازعلكش. انا مش لابس. انا لازم احاسب. ده احنا لسه ثواني، احنا لسه ما في شفناش دور تحت. يلا.
اه مش خد لك لفه في مكان وانا هقف مكاني. لا تقف في مكانك. اقف مكاني والله. خليكي هنا ما تتحركيش. بس انا شايف بندري بندري. هو اللي اسمه بلدري يرد عليه. لا البنطلون والله يمشي ولادي وبناتي. يا بنتي انت مش قلتي انا مش سايبك واقفه هناك؟ مش انا بنت. ابلغ عنك واقول حرامي بيسرق ايه؟ انا هحاسب يا ماما ده عاجبك في ايه؟ ده عاجبك في ايه؟ ده عاجبك في ايه؟ خلاص خلاص ده هدى. عاجبك في ايه؟ خلاص ده بتاعي انا. هات لك انت ده. بص ده برضو يمشي ولادي وبناتي. عارفه يا جنى قسما بالله العظيم انا بفكر اوديك عند امك النهارده. اه والله العظيم. بص مش عايزه مايو؟ مش عايزه مايو؟ ايه رايك في المايو ده؟ لا انا هلبس مايو برضه. يعني اخده انا ولا لا؟ هلبس مايو رجالي. اخده انا ولا لا؟ يعني واخده كل لبس رجالي وبيفرق معاك المايو؟ ثواني بس كان في ستاره عندنا زمان نفس التقليمه دي. بتاعت الحمام المشمع. خلاص تعالى. شفت انا لما بسيبك لوحدك ما بتعرفش تختار ازاي. انا مش عايز اجيب. انا مش عايز اجيب. انا بختار لك حاجات انا مش حلوه. عايز شهادات. انا مش عايز شهادات. انا بختار حاجات حلوه. انا مش عايز. تعالى والله انا هدلعك. انت بتتعامل على انه كومي. والله اللون ده مش عندنا. عندنا منه في الثلاجه كتير. انت بتتكلم جد؟ لا ما عجبنيش. لا جنى ولا جنى حلو قوي كده جنى. خلاص اه حلو قوي. طب هات الجينز اللي كان عليه. مش عايز اي حاجه انا مروح. هات الجينز اللي هناك ده طيب. نفس السايز. بقول لك ايه تعالى بس ثانيه كده عشان نتفق لو سمحت. الحاجه دي انا جايباها المقاس بتاعي فانت لو لبستها هتوسعها. ما تلبسش حاجه يعني انت بعد 14 ساعه جوه المحل ولميت اللبس كله كل ده ليك وانا طالع جديد؟ طب وطلعت ليه يعني؟ طب ما انت مش راضي. ما انت كل ما بختار حاجه انت ما بتختارش. الحاجه دي بتاعتي تمام. كل اللبس ده ليك انت؟ ايوه ما تلبسوش عماله هتوسعه. انا هبقى اجيب لك تاني. يلا يلا هبقى اجيب لك تاني والله. يلا انا طالع بده؟ لا خدي دي كمان. ماشي. خدت الموبايل كمان؟ لا لا خلاص يلا. ده راكب